المهم الطريقة هي هذه، اللي بتركب مسطرة تبع معايا وغادي. تحياتي الاخوان، السلام عليكم. المهم الاخوان، بحال بغيت نهضر لكم اليوم على هذه المسطره. ها هي كما كتشوفوا، بزاف ديال الاخوان كيسولوا فين ممكن نلقاها وكيفاش كتركب وفين ممكن نلقاها. هذه كتكون عند صحاب l'arrêt ديال الضو، عند مالين الضو كيبيعوا داكشي ديال الكهرباء، كتكون عندهم. المهم هادو راه فيهم واحد ثلاثة، هاد ثلاثة هما ديال واحد الاخ كما كتشوفوا، موصيني عليهم من القصر الكبير ان شاء الله. هما وسي السلعة ديالهم، les pièces ديالهم، غير ثلاثه، هاد ثلاثة ديالو ان شاء الله. موصيني عليهم، غنجمع ليه سي السلعة ان شاء الله ونصيفطها ليه ان شاء الله، ان الله في القصر الكبير. المهم غنوريكم الطريقة كيفاش كتستعمل هاد المسطره. الا بغى يستعمل هذه، ها هي كتجي فيها 40 سنتيم ولا 50 سنتيم ولا المهم داكشي اللي قطعتي فيها. مثلا بحالاش كتجيب، هذا هو الراس مثلا، هذا هو الوسط ديال مثلا، هذا هو الوسط ديال، هذا هو الوسط ديال المهم الوسط ديال الدرع. كتحتاج هادو، هما هاد العيبات راه هادو اللي ديروا واحد الاخ ان شاء الله غنصيفطهم ليه. كتحتاج تجيب هاد الكوليات ديال 40، ها هي كما كتشوفوا، ها هي. اما جيب ليها هاد ال boulon ديال 10 اما ديال 8. المهم الطريقة كيفاش راه ساهله. مثلا نحلو هنا، سهلة الطريقة. المهم اللي أول مرة بيركبها راه ما صعيباش. مثلا نديروها هنا، إلا ما بغيتش دير كوليا هنا، شتيها، ما بغيتيش دير كوليا كدير هذا. هذا دابا هو اللي بيكون في الطبسيل، هذا هو اللي شاد في الطبسيل. دابا غادي تركب ليه، هذا هو. طول عليكم واحد شوية ولكن المهم حيت بعض الاخوان كيقول لك طول لينا وشرح لينا في الفيديو كيفاش القضية، وشرح لينا مزيان في الفيديو. المهم هاد الطريقة كدير ليه بحال هاد الشكل كما كتشوفوا، كيجي راه مزير معاه، ها كما كتشوفوا مزير معاه كيجي هو هذاك. كتحل هاد البولونات، كتجيب جوج بولونات على حساب انت ودير على حساب العبار اللي فيك. هذا كدير غير واحد بحال هاد الشكل. تجيب المسطره هي هذه كما كتشوفها، اما كتركبها هكا ولكن الاحسن ملي كتركبها هكا، شتيها بحال الطيارة. كتجيب ال boulon ديال 8 ولا ديال 10 بحال هاد الشكل، ها هو. كدير ليها ال boulon ديالها، كتزيرها مزيان. عندك شي rondelle بغيت ديرو ليها، ما بغيتيش بلاش، ماشي مشكل، ماشي ضروري ال rondelle، هذا ال boulon راه كافي. كتزير عليها مزيان بالساروت. المهم انا غنوريكم غير الطريقة دابا. كديرها ال boulon راه كديرها، تخليها كتلعب واحد شوية، تحلها من هنا هاد الكوليه تحلها، تخليها تلعب واحد شوية باش تهبط المسطره وتطلعها. المهم دابا راه هذا هو هذا هكا هو المسطره هكا. وكنجيبو عاوتاني واحد الكوليه اخرى هذيك الساعة بحال هاد الشكل. هاد الكوليات راه موجودة عند الدروبلي، الكوليه ديال 40 كتقول له عطيني الكوليه ديال 40 يعطيها لك هي. وكتجيب هذا ها هو بوحدو، هذه كتباع بوحدها وهذا كيتباع بوحدو. هاد ال rondelle اما ديال 10 اما ديال 8، يخدمها ديال 10 ويخدمها ديال 8. ونجيبو هذا الراس ها هو ونديروه هنا، نديرو بعدا هذا هو الاول. المهم غنطول عليكم واحد شوية ولكن غادي تصبروا. كنديرو هذا هنا، كتجيب هذا بحال هاد الشكل ها هو، ها هو، كتحشي هنا بحال هاد الشكل، كدير هنا على هاد الشكل، كتجيب الكوليه بحال هاد الشكل ها هو، وكدير عليها الفيسات. هذا الشكل. عندي فيه هذا الهندا، tournevis فيه الهندا كيجر ليا بحال هذا الشكل. ها هو كتجيب الاخر عاوتاني ما كتزيرش عليه، هو هنا المهم نحلو واحد من هنا حتى نشوفو ليه ديالو. وكديرو هنا عاوتاني راه الطريقة سهلة باش دير المسطرة. المهم كتخليه واحد شوية يدور، ما تزيرش عليه مزيان، كتخليه يدور واحد شوية بحال هاد الشكل. شتيه كيداير؟ كتخليه يدور واحد شوية بحال هاد الشكل باش علاش؟ باش ملي تعود كتشد، ملي تعود هذه هي المسطرة، ملي كتعود تشد الأقمار كديوه تجيبو هكا في المسطرة حتى تشد القمر اللي بغيتي في هاد البلاصة مثلا. وكنجيو ندورو هاد الراس هكا هكا، وتقدر هذيك الساعة تزيرو إلا بغيتي تزيرو هكا. وكتشوف القمر ديالك فين شديتيه، اش من بلاصة هنا بحال هاد الشكل هكا دابا شدينا هنا. وكنجيبو ال boulon ديالنا بحال هاد الشكل. بحال هاد الشكل ها هو كما كتشوفوا دابا، ها هي بحال هاد الشكل شفتوها. ونعاودو التركيبة الاخرى عاوتاني حتى هي نفس هكاك. نجيب راس الاخر بحال هذا، كدير ليه هذا هكا، كدير ليه الكوليه، كتخليه بعدا هذا بعدا هو الاول، ها هو مثلا شتي هذا كتحيد ليه البولونات، كتجيب مع جوج بولونات باش الا جاك العبار ناقص ولا شي حاجة. نوريكم العبار دابا الا جاك هابط واحد شوية، كديري واحد القالب بحال هكا، نديرو هذا ننزلو عليه هنا بالفيسات ديالو. هاد الشكل نديرو الاخر عاوتاني هنا، ننزلو عليه بالفيسات ديالو. لا الا باش تزيري خصك ضروري تحل هذا، باش الا زيرتي هذا بزاف هاد الاخر ما غاديش يتزير لك. المهم هذه هي الطريقة، كيبقى يدور. مثلا جانا واحد هابط هنا، هذا ما غاديش يطلع بزاف، غيبقى بحال هكا، شتي ما غاديش يطلع حتى la fin، غيبقى. غنديرو ليه واحد هذا frein، واحد ال boulon بحال هذا صغير مثلا، نشوفو العبار اللي غيجينا، هبطوه حتى العبار اللي بغينا يفراني فيه. مثلا بغينا يفراني هنا، بغينا يفراني هنا في هاد البلاصة يفراني ما يطلعش. المهم نزيرو بعدا هذا دابا باش عندنا المشكل فيه مثلا، ونديرو هنا. هاد القمر عندنا هابط بزاف، غادي نديرو هنا، جانا هنا. شتي هذا هابط عليه، شتي اش درنا ليه تحت، درنا ليه frein تحت. هذا هو الوسيط دابا، هذا في الجنب هكا تزيرو، كيبدا تزيرو بسالوت وتزيد هكا، كيجي في المسطره هكا، كيكون هابط او طالع هكا. المهم انت فيما شدت لك المسطره هذيك الساعة كتشدو بحال هذا الشكل. الا بغيتي يجيه طالع، بغيتي ديرو من الفوق، ديرو عاوتاني من الفوق، دير هذا من الفوق بحال هذا الشكل، ودير راس هنا الفوق، ودير boulon من التحت و boulon من هنا، كيجي داكشي هو هذاك، والمسطره هي هذه. وهذه راه موجودة عند مالين الضوء اللي عندهم صحاب الكهرباء البلايص، راه كيكون. واش عرفت واش كاينه في المغرب كامل ولا ما كايناش؟ ما عرفتش. المهم هادو راه ديال واحد الاخ، هاد ثلاثة غنصيفطهم ان شاء الله. الطريقة راه هي هذه. يلا تبارك الله عليكم والله يحفظكم.